Salam alaikum. اليوم راح نشوفوا le premier exercice de la première partie. نقرأ لكم l'exercice. On dispose d'une solution d'acide sulfurique اللي هو ال H2SO4 à 96% de pureté dont la densité est égale à 1,83. عندنا la masse molaire de H2SO4 est égale à 98 grammes par mol. La question, quels sont les volumes d'eau et d'acide à mélanger si l'on veut obtenir 1 litre de H2SO4 à 1,79 mol par litre. L'exercice simple واش معناتها عندنا محلول اللي هو الاسيد سلفيريك. الاسيد سلفيريك هذاك الشغل عندنا ان بوتي تاعو قرعه، في القرعه قرينا واش لقينا عنده النقاوه تاعو لا بيورتي تاعو اللي هي 96%، لا ماس مولار 98 غرام بار مول et la densité est égale à 1,83. قال لك شغل بريباري لي 1 لتر دو H2SO4 اللي يكون التركيز تاعو 1.779 مول بار لتر. معناتها باش نبريباريو هذا قداش لازم لنا من الماء وقداش لازم لنا من H2SO4 اللي نخلطوهم مع بعض باش نلقاو هذا التركيز في 1 لتر. نشوفوا الحل. بون راح نبداو لا سوليسيون تاع البروميير اكزرسيس. اول حاجه المعطيات واش عطانا ال H2SO4. في ال H2SO4 واش عطانا كمعطيات؟ عطانا لا بيورتي كي 96%، la densité est égale à 1,83 et la masse molaire est égale à 98 grammes par mol. هذا هما المعطيات تاعنا تاع ال H2SO4 تاعنا تاع لا بوتي تاعنا راح نستعملوها. داكور. فلا كيستيون واش قال لك ابارتير من هذا المحلول لقى لي قداش لازم من الفوليوم تاع H2SO باش يكون عندنا محلول. المحلول هذا يكون فيه 1 لتر، عندنا تركيز تاع H2SO4 يساوي 1.79 مول على لتر. واش معناتها راح نديماريو من هذا المحلول تاع H2SO4 اللي عنده لا بيورتي تاع 96%، لا densité 1,83 et la masse molaire 98 grammes par mol. À partir de cette solution, on va essayer de fabriquer une solution avec une concentration de 1,79 mol par litre. D'accord. باش نلقاو الفوليوم هذا الجديد تاعنا، اول حاجه لازم نخمو فيها هي لازم نحسبوا التركيز تاع لا سوليسيون تاعي جديده. معناتها التركيز تاعي ما عنديش مجهول، لازم نلقاه. داكور. كي نجيو نحسبوا التركيز راح اوتوماتيكمون نوتيليزيو قانون تاع لا كونسونطراسيون مولار. واش يساوي 1 sur V، كمية المادة sur le volume. N est égal quoi? C'est la masse sur la masse molaire sur le volume. كون نجيو هنايا نشوفو في l'exercice تاعنا la première des choses le volume غادي نديوه 1 لتر. la masse molaire تاعنا عندنا هي هاي. واش بقانا كمجهول؟ يبقانا كمجهول هو لا ماس هذه. داكور. لا ماس هذه لازم نحسبوها، نسيو نلقاوها. داكور. باش نجيو نحسبو لا ماس هذه تاعنا لا ماس هذه، باش نجيو نحسبوها اوتوماتيك واش راح نوتيليزيو لا دونسيتي. كي يكون عندنا محلول ابارتير من هذا المحلول نحسبو لا ماس تاعو توجور نعقبو لا دونسيتي. داكور. لا بروميير دي شونز نشوفوا القانون تاع لا دونسيتي. لا دونسيتي واش تقول؟ لا دونسيتي شفناها في البوليكوب تاعنا. لا دونسيتي هي رو تاع لا سوليتي اللي هو H2SO4 تاعنا على لو سولفون اللي هو رو تاع لو. اول حاجه نعرفوها وحاجه معروفه، رو تاع الماء هو يساوي 1 كيلوغرام بار متر كوب ولا بار لتر. داكور. معناتها واش معناتها؟ لا دونسيتي هي تساوي لا densité تساوي رو تاع H2SO4 تاعنا، ورو اللي هو لا ماس فوليوميك est égal à la masse sur le volume، كتلة على الحجم. معناتها منا غادي نخرجوا بلي لا ماس واش يساوي رو فوا في. داكور. ولا نقدروا نقولوا لا ماس مادام رو ودي سونتيغو يساوي دي فوا في. هنا واش يخرج لنا لا ماس تاعنا؟ عندنا رو وعندنا دي،
خرج لنا 1.83 فوا 1 لو فوليوم تاعنا. هنا وكيفاش غتخرج لنا معناتها لا ماس تاعنا 1.83. هنايا كاينه حاجه تري امبورطونط لازم نتولهوا لها. الوحده هذه 1.4 راح تكون اون كيلو غرام، لا اون كيلو غرام، باسكو رو الوحده تاعها سي كيلو غرام بار لتر. داكور il faut faire attention. معناتها هذا الوحده تاعو راهي بالكيلوغرام، معناتها كي نستعملوه بار لا سويت لازم نحولوه للغرام، معناتها نضربوه في 10 قوه 3. هذه لا بروميير دي شوز وين حسبنا لا ماس تاعنا. دونك نشوفوا لا دوزيام دي شوز. لا دوزيام دي شوز مادام عندنا لا ماس غادو نحسبوا دوك لا كونسونطراسيون. واش قلنا؟ لا كونسونطراسيون ايتيكال la masse اللي حسبنا ثمن sur la masse molaire sur le volume. la masse قداش لقيناها؟ لقيناها 1 قلنا 1.83 في 10 à la puissance 3 soit sur la masse molaire. Le volume dans ce cas est 1 litre. D'accord. Le volume dans ce cas est 1 litre. D'accord. maintenant غادي نحسبوا لا كونسونطراسيون تاعنا. واش راح تخرج لنا؟ لا كونسونطراسيون راح تخرج لنا تساوي 18 à peu près 0,6 مول par litre. داكور. هذا واش حسبنا؟ حسبنا لا كونسونطراسيون تاع H2SO4 تاعنا، تاع المحلول تاعنا. داكور. اون فوا عندنا دوكا لا كونسونطراسيون تاع H2SO4، الحاجه اللي لازم تولهوا لها هذه H2SO4 في الحاله كون نعتبر النقاوه تاعو 100%، معناتها نقي 100%. نعم بان اون سي كو H2SO4 ني با بور ا 100%. دونك راح نستعملوا الطريقه الثلاثيه باش نخرجوا التركيز تاعنا في الحاله وين تكون النقاوه 96%. التركيز لقيناه 18.6 في 100%. راح نخرجوا التركيز الجديد في 96%. سميوه سي بريم تاع H2SO4. في هذه الحالة راح يجينا التركيز تاعنا جديد تاع C2H2SO4 est égal à 17,9 mol par litre. هذا التركيز تاع توجو تاع H2SO4 وقتها في الحالة تاع 96% من درجة النقاوة. Une fois donc التركيز c'est très simple. À partir de cette concentration, on va essayer de déterminer le volume nécessaire pour obtenir une concentration de 1,79 mol par litre. واش راح نديرو؟ راح نوتيليزيو قانون التخفيف، la loi de dilution. La loi de dilution واش تقول؟ C1 V1 est égal C2 V2. هذه كنا نعرفوها. كون نجيو حنا نشوفو في المعطيات تاعنا باش pour faciliter les choses. واش عندنا par exemple البيشر، واش درنا فيها H2SO4. H2SO4 هذا التركيز تاعو اللي هو 17.9 مول بار لتر. واش درنا فيه او ميم طون؟ درنا فيه H2O اللي لحين يكون الفوليوم تاعو هو 1 لتر. داكور. هنا واش يصير؟ راح يجينا محلول جديد بتركيز جديد اللي نحوسو عليه، اللي هو قالك المحلول تاعنا لازم التركيز تاعو راح يكون 1.79 مول بار لتر. هنا واش نديرو قانون التخفيف. كون نجيو نشوفو قانون التخفيف C1 شكون هو؟ C1 هو التركيز الابتدائي تاعي. C1 هذا هو التركيز الابتدائي تاع H2SO4. الفوليوم تاعي، الفوليوم هذا مجهول ما يبانش قداش الكميه راح نديرو. الفوليوم راح نلحقوا جديد هو 1 لتر، والكونسنتراسيون الجديده اللي نلحقوا لها لازم تكون 1.97. تعويض عددي معناتها C1 فوا باردون مش C1
سي ان عندنا القيمة تاعها سي ان اللي هي 17.9 في في ان إتيكال سي دو جديدة اللي هي 1.79 في في دو اللي هي 1 لتر. داكور. هنا واش نقدرو نحسبو في تاعنا. في تاعنا هذا في ان راح يكون 0.1 لتر. داكور. هذا واش حسبنا، هذا في ان. في ان هذا الثمن تاع الاج دو اس او 4 اللي لازم نزيد نديروه. واش بقى لنا دوكا لو فوليوم تاع الماء. مادام عندنا 1 لتر، ومادام عندنا حنايا في الديبي عندنا 1 لتر هنا. 1 لتر هذه مادام درنا 0.1 لتر درناها من اج دو اس او 4، معناتها اللي بقى لنا من 1 لتر هي 0.9. معناتها لو فوليوم تاع الاج دو سو هو 0.9 لتر. معناتها ابارتير دو سو دو سوليسيون، معناتها ابارتير دو 0.9 litre de H2O et 0,1 litre de H2SO4, on peut obtenir une solution de 1,79 mol par litre. Merci, j'espère que vous avez compris un petit peu et à la prochaine. Salam alaikum.